السلام عليكم، نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ويلقاكم هذا الفيديو على خير ان شاء الله. اليوم راح نديروا وصفة المقيرط. هذه الوصفة يعني معروفة عند التلمسانيين، وبهذه المناسبة نوجه لهم التحية. وهذا المقيرط بزاف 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 بنين وطريقته سهلة. روحوا مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. نبداو بسم الله. نحتاج لثلث كيلات سميد متوسط محمص كيما نتاع الطمينه، يعني كيما تحمص الطمينه، والكيله اللي راح نستعملها هي اللي راح نكمل بها باقي المقادير. دونك السميد يكون محمص ويكون بارد كيوا كالكاوكاو كالجلجلان. دونك 3 كيلات سميد متوسط محمص كيما تاع الطمينه. عندنا كيله بيض، انا البيض اللي استعملته متوسط يعني كبير ماشي متوسط. عندي هنا كيله هما يستعملوا جوجلان محمص، دونك درت نص جوجلان محمص ونص كاوكاو محمص ومطحون متوسط. كيله قل ربع سكر، قشور ليمون حوالي 3 حبات ولا 4 حبات ليمون، لافاني. وهنايا كيلة قل ربع نتاع المارغرين، وكمل ذاك الربع بالزيت. هما يستعملوا زيت ما يستعملوش المارغرين. وبالنسبه للسميد يستعملوا نصف غليظ. راكم عارفين الزيت راه انتروفابل. دونك هنايا بدلت شويه في الوصفه، راني هنايا ضفت للسميد مو غرفه صغيره نتاع الملح، وزدت السكر. هنايا السكر راكم تشوفوا لقيت فيه واحد الحبيبات، راني قصته بالك بالما كي كان في لابواط، جبته هكاك ما شفتش حتى حطيته. سي با غاف راح نحددهم. راح نزيد الجلجل المحمص والكاوكاو. كي طحنته خليته شويه متوسط باش كي تاكلو مقروط ويلي يتقرمش. راح نزيد قشور الليمون، راكو تشوفوا كميه لاباس بها. لافاني نخلطو مليح مليح. وهنايا شوفوا واحد الريحه راهي تطلع شهيتكم في الجنه ان شاء الله، بزاف بزاف بنينه وتشهي. شهيتكم في الجنه ان شاء الله. حنا هنايا تخلطوا مليح مليح وتدخلوا هذاك السكر غايه في المقادير. شوفوا هنايا السكر كي راح نحدد فيه هذوك الحبيبات باش ما يخسروليش لاباط من بعد. وبعد ما خلطت مليح مليح داك المقادير ودخلت فيما بيناتها، نبداو نزيدو في المارغرين والزيت غير بشويه ونبسو. وهنايا يعني انا درت كميه قليله، سي بور سا درت في هذا الريسيبيون هذا تاع الكرو. دونك نتوما بالنسبه اللي يدير اول مره يديرها في يعني في قصعه هكاك صغيره ولا، ويبسس بزوج يديه كيما ديروا البسس ولا كيما ديروا المقروط العادي. تبسوا بصبحتيكم هكاك بلوتو بيديكم وتحكوا حتى تحسوا انه هذاك المارغرين دخلت مليح مليح وشمخت كامل ديك الحبيبات. يعني هي بشويه ونحك ونبسس حتى تكملوا كامل الكيلة. وهنايا بعد ما بسيت مليح وتشمخوا كامل الحبيبات، دونك نبداو نزيدو في البيض. هنا قلت لكم استعملت انا البيض كبير عمرت لي كيلة. قادرين تستعملوا يعني غير هاد الخمس حبات نتاع البيض، يعني هاد الكيلة تاع البيض كيما قادرين تزيدوا. ما تكتفوش بخمسة، انا قلت كيلة بيض قادرين تزيدوا فيها، يعني قادر تزيدوا على هذيك الكيلة كيما قادرين تقعدوا في الكيلة تاعكم. علاش لازم تكون لاباط تاعنا شاده روحها غير شويه، يعني لاباط تاعنا ما تكونش كيما تاع الكاطو، تكون طالقه روحها شويه. دوك تشوفوا القوام المطلوب. هنا راني نزيد غير بشويه ونلمو، يعني تلموه بصبحتيكم ماشي تعجنوا، تلمو. دونك هنا مازال يخص نزيدك الحبيبه تاع البيض ونخلط مليح. ما تخافوش ريحه البيض ما تبقاش كي تقلوا المقروط، باسكو هذاك قشور الليمون على بها وتكون يعني تكون كميه لبس بها نتاع قشور الليمون حوالي 3 حبات. ترابيوها ديكم قاع ديك الريحه. شوفوا هذا هو القوام المطلوب، يعني يكون شويه جاري هكاك. شديروا تحكموا القصعه تاعكم ولا الغيسيبيون تاعكم. تغطوه ببابي فيل وتخلوه على الاقل نص ساعه. هنا بعد مرور نص ساعه جيت نشوف لاباط تاعي شفتها مازال طالقه روحها شويه،
وكيف كيما جربت يعني صدتها ما زلت ما يعني كي تحكموا مورسو هكاك ما يشدش روح. انا زدت لها 5 مينوت ومن بعد بديت في التشكيل. تقدروا يعني تشكلوها بلا ساشي بصح شوفوا بالساشي بخاتيك بالخوف تكملوا الحبيبات يجوا يعني يجوا شابين في الشكل تاعهم، وبالخوف تكملوا. هنا كيما كتشوفوا ديت شويه راني نضغط هكا كي راني نشكل راني نضغط نشكل ونضغط او ميم طون، بعد ندورها خطره ولا زوج، ومن بعد نبداو نقسمو بالخدمي ولا بالكوبات. سحبت المسان كاين اللي يديرهم قرطات هكاك وكاين اللي يكوروهم يعني يديروا كويرات ويقلوه. انا جو بريفير نديرهم قرطات على حسب الاسم تاعهم. وتبداو تقسموا. درت حوالي هكاك 2 سنتيمتر نوزن بصبعتي راكم تشوفوا 2 صبيعات هكاك. ومن بعد كل ما نكمل حبه نسقدوها يا اما بالكوبات هكاك يا اما بالخدمي. لازم تسقدوها ما تخلوهاش هكاك محتى في الكوتي، وتحطوا يعني تكملوا كامل القيرطات عاد تبدو تقلوا هكاك. الخدمه تاعكم تجي نقيه وما تنغبلوش بالخوف تكملوا معاه. راح نعاودكم طريقه التشكيل. وشوفوا كل ما تدو عاودوا غطوا لاباط تاعكم. راكم تشوفوا ديت شويه نبقى نضغط مليح ونشكل ومن بعد نكور، نعاود نضغط نعاود نكور. كي تسقد لي لاباط تاعي نحكم الخدمي ولا الكوبات نقسموها. تقدروا تكبروا شويه ماشي بزاف شويه برك تسقدوهم. وكي تكملوا كامل الكميه تحطوا الزيت تاعكم يحمى مليح لازم يكون حامي غايه عاد باش تقلوه كيما المقروط تاني. هنا درت الشبكه دائما نشيها في داك الزيت ونعاود نجبدها نستف المقيردات والمقروط ونعاود ندخل. هنا درت مقيله ماشي مقله راكم عارفين الزيت راه يعني باش تصيبوه بالريق الناشف. دونك هنايا هذه طريقتي انا في القليان. حطيت في الشبكه ندخل خطره باش ما نخلعوش، عاود نزيد الزوجه هكاك. ديروا في بالكم بلي المقروط كلشي راه طايب فيه باغي غير البيض. دونك يديكم واحد 5 مينوت تاع طياب وصاي، غير يدي هذيك التحميره تجبدوه وحداكم يكون العسل بارد. دونك تفرغوا من المقله ديريكتومون للعسل هكاك. نعاود لكم الطريقه. ندخل الاول هكاك ندخلو نقله خضراء هكاك، نعاودو نزيدو الزوجه هكاك ومن بعد نخليوه ينقلى. ولازم توقفوا عليه، هذا عنده 5 مينوت ينقلى يحمر بالخف. ماشي تروحوا تروحوا تقضوا شغالاتكم ولا وتعاودوا ترجعوا له تسيبوه حرق. لازم توقفوا عليه عنده 5 مينوت يطيب. وهاي ليكم النتيجه. انا خليتها في الحسل هكاك، خليتها ان بون مومون هكا واحد 15 مينوت هكاك، خرجته صفيته وهاي ليكم النتيجه تجي معسل حتى القلب. وشوفوا والله العظيم كل ما كيما المقروط كل ما يطول كل ما يزيد يبنان وما ينشفش. هاي ليكم على بها قلت لكم خلوه ان بون مومون في العسل. اذا كان عندكم ريسيبيون كبير تحطوا يعني الحسيله تاعكم تحطوا في ريسيبيون كبير، خلوه حتى تكملوا كامل المقروط ومن بعد اقلعوه. وإلا كان عندكم شويه عسلوا دو فوا. شوفوا بزاف بنين. وعلى بالكم غير تذوقوا حبه تولوا كيما الكاوكاو تولي حبه تدمرغتها. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. تهلاو في رواحكم ونتلاقوا ان شاء الله في وصفه جديده. تبقاو على خير.